اذا رح نراجع هلا الاساسيات الميكانيكية، بهمنا لمادة ال machines. قبل ما ندخل في مادة ال machines لازم نراجع الاساسيات، لازم نكون متمكنين من الاساسيات الميكانيكية، ال rotational وال translational رح نركز عليهم، رح نراجع شوي، نحكي شوي عن ال dot product وال cross product اللي اخذتوه بال physics، اكيد اخذتوه بال physics، متذكرين dot product cross product. رح نراجع بعض الاساسيات الكهربائية، بعدين رح احكي عن، رح ناخذ المبادئ المغناطيسيه اللي بنحتاجها في هذا الكورس. خلينا نبدا اول شيء بالمبادئ الاساسية الميكانيكية. رح نعرف، بعدين نحكي عنها شوي المرة، بس خلينا نراجع. عندنا translational systems او translational mechanics، rotational mechanics. ال translational mechanics في عندنا طبعا ال displacement، رمز احيانا d او x، وحدتها ايش؟ وحده ال displacement ال SI unit متر. راح احط m هون، راح احطها square brackets. شو مقابلها ال rotational؟ العالم الدوراني. علي صوتك. radius. theta، ال angle او angular displacement اذا بدنا نكون دقيقين، ال angle او ال angular displacement راح نرمز لها بالرمز ثيتا. ايش وحدتها؟ rad. rad، تمام، احسن، اللي هي ال radians او ال rad. اذا الوحدة تبعت الحركة الدورانيه، لما بتحرك انا مثلا درجه، درجتين، ثلاثة، بقيسها بال rad، بال radians. والدائره الكاملة كم راديان بتساوي؟ 360 درجه شو بتعادل؟ 2. شو بتعادل؟ 2. 2 pi. السرعة هون ال velocity راح نرمز لها بالرمز v، والوحدة تبعتها meters per second، مضبوط؟ اذا شو بده يقابلها هون؟ angular velocity نرمز لها بالرمز اوميجا. شو وحدتها بدها تكون؟ rad per second. rad per second، اذا بنحط هون rad. okay. تسارع؟ acceleration. acceleration، الرمز تبعها عادة a، وحدتها بدها تكون متر per second. meters per second square. شو بده يقابلها هون؟ angular. angular acceleration. رمزها، في حد بيعرف الرمز تبعها؟ اوميجا. اوميجا؟ لا، هي omega. velocity. تذكر؟ الفا. الفا. okay. لاحظوا هدول ال symbols، ايش هدول ال symbols؟ من اي alphabet مأخوذين؟ في حد بيعرف؟ Greek، احسنت، تمام. اذا هذه هي ال Greek alphabet، وهدول lower case. lower case لانه ال upper case شكله بيختلف، ال upper، عارفين ال upper case وال lower case؟ حرف كبير وحرف صغير، capital. capital اسمه upper case، هدول lower case. ها؟ هاي جاي من ال Greek alphabet، هاي جاي من اي alphabet؟ مش اسمها English، اسمها Latin. هاي Latin alphabet. لما بتسمع Latin، اللاتينية، ما هي كل اللغات الانجليزي والهاي بتستعمل ال symbols اللاتينية، لكن اليونان بيستعملوا ال symbols الاغريقية. اذا هاي Greek alphabet. طيب، عندي mass، الرمز تبعها بستخدم لها m. ايش وحده ال mass؟ كيلوغرام. شو بقابل ال mass؟ mass inertia. وال inertia اللي هي اذا بدنا نحطها بشكل علمي هي ال second moment. moment، تمام، of mass. moment of inertia، second moment of mass. وحدتها شو بتتوقعوا تكون؟ حكينا عنها المرة الماضية، كنا نحكي، متذكرين؟ كيلوغرام، كيلوغرام متر. كيلوغرام متر square، تمام. ولذلك من اسمها هي second moment of mass، يعني باخذ mass واضربها في مربع مسافة. ال inertia، بحس بال inertia بشكل واضح لما يكون عندي، اذا عندي عجل مثلا، يعني لو اخذت انا هذا ال disk الموجود هون، لو اخذت هذا ال disk هذا فكيته حطيته على shaft من هون، بديت الفه، راح احس انه في صعوبة في لفه. عمالي بحاول احركه، نفس الفكرة اللي هو عندي mass وعمالي بحركة في خط مستقيم. اذا راح نحكي اكثر عن ال inertia، مهمة ال inertia في ال machines. لما بنحكي عن ال machines مهم جدا نعرف شو ال inertia، لانه في عندي قانون نيوتن الثاني بطبقه هون، نفسه بقدر اطبقه بنفس الطريقة. عندي هون force ممكن ارمز لها بالرمز F. ايش وحده ال force؟ نيوتن. ايش بقابل ال force؟ في حد بيعرف؟ ايش بقابلها بالعالم الدوراني؟ moment. مش moment، torque. تشبه ال moment. torque. torque، تمام. هلا ال torque في كتب بتحطها tau عشان تضلها Greek alphabet، في ناس بيستعملوا T. اذا هاي وحدتها نيوتن متر. ال torque واضح، مثلا لو انت بدك تفك، لو عندي صاموله بدي افكها، جيب ايش بنسميه المفتاح، ايش بسموه بالعامية؟ مفتاح شق. عمرك سمعت مفتاح شق؟ شق ring. و ring، في ring وفي شق. هذا اسمه مفتاح شق اللي هو بالانجليزي spanner. ايش عمالي بعمل؟ بحط انا هون force، مزبوط؟ ال force هاي تنضرب في اي مسافة؟ هاي المسافة، مش هيك؟ مش كل ما كانت هذه اطول بقدر احط torque اكثر عليها. هاي افرض حسيت هذه صعبة ومش قادر انت تلفها، شو بتقدر تعمل؟ بزيد الطول. زيد الطول، ممكن تجيب ماسوره. عمرك شفت واحد من الفنيين جاب ماسوره، حط الماسورة هون، طال الماسورة صارت طولها زي هيك وصار يشد عليها، هو ما غير ايده، ايده نفسها، مش ايده بتعطي نفس ال force، بس كيف زاد ال torque هون؟ زاد الطول، زاد المسافة، تمام. اذا زادت المسافة هون، وهاي رح تكون طبعا هي ال force بدها تكون في المسافة هاي اللي هون. هذا على فكرة cross product، رح نحكي عن ال cross product وال dot product. هاي عندي force هون، عندي مسافة هون، احط ال force في المسافة بنشا عندي torque. وين اتجاه ال torque؟ رح يكون clockwise ولا counter clockwise؟ clockwise. بعمل هيك clockwise، مش هيك؟ يعني هيك اتجاه. رح نحكي عن هاي، رح نميز هلا ال vector عن ال scalar. okay، اذا صار عندي force torque، كل شيء في هذا العالم الخطي بقابله شيء في العالم الدوراني. بهمنا ليش بهمنا احنا في ال machines العالم الدوراني؟ لانه ال machine عم غالب ال machines اللي موجودة عمالها بتعطيني rotation. طيب ايش كمان ممكن يكون عندنا هون؟ راح هلا لو اخذت قانون نيوتن الثاني، شو هو قانون نيوتن الثاني؟ F بتساوي M في A، مضبوط؟ شو بده يقابله هون؟ F شو بيقابلها؟ torque. torque. اذا ال torque بتساوي شو بيقابل ال mass؟ ال inertia. ال inertia ما حطيناش لنا symbol لها، احنا راح نستعمل ال I، في ناس بيستعملوا ال J. J. اذا I بايش بدي اضربها؟ بدل A ايش بدي احط؟ الفا. الفا. اذا second Newton second law. rotational و translational نفس القانون. هذا قانون مهم جدا، بهمنا جدا في ال machine. طيب ايش كمان ممكن ناخذ؟ ممكن ناخذ kinetic energy. ايش kinetic energy بالعربي؟ الطاقة الحركية. الطاقة الحركية. ايش قانون الطاقة الحركية؟ ها؟ K V square. شو راح يقابلها هون؟ half I، بدال M احط I، بدال V بحط اوميجا. اوميجا. ولاحظ لازم اوميجا تكون in radians per second، omega in radians per second، theta in radians وهكذا. دكتور؟ نعم. مش هيك تغيرت الوحدة؟ الوحدة جيد، سؤالك كويس. ايش وحدة M؟ كيلوغرام. ايش وحدة I؟ كيلوغرام. كيلوغرام متر square. ايش وحدة V؟ متر. متر per second، مش هيك؟ صارت متر square per second square. شو وحدة omega؟ rad per second. لما بربعها شو بتصير؟ rad square per second square. ال rad هي unit، هي quantity of unit dimension. ال rad ممكن تختفي من المعادلة، مش مشكلة. okay؟ هاي بدك تنتبه عليها. ال rad هي عبارة عن 1 على 1 او متر على متر. okay؟ فما في مشكلة. سؤالك كويس، هلا ايش صارت، ايش لازم تطلع ال unit النهائية هون عندي؟ ما دامها energy ايش لازم تكون الوحدة؟ جول. جول. وهون كمان ما دامها energy ايش لازم تكون الوحدة؟ جول. جول، في الحالتين هي جول. هذه هون وحدتها كيلوغرام متر square per second square، مضبوط؟ وهذه كيلوغرام متر، مش هيك؟ كيلوغرام متر square، عندي هناك كيلوغرام كيلوغرام متر square، عندي هون كيلوغرام متر square per second square. ال rad اشطبه ما في مشكلة. okay؟ انا بقدر اثبت لك انه ال rad ما له units، هو unitless dimensionless، بس بنستعمله لازم نستعمل rad. okay؟ اذا هذه عبارة عن rads per second square، بضربها في كيلوغرام متر square بتصير كيلوغرام متر square per second square، كيلوغرام متر square per second square اللي هي جول. اذا هون الوحدة عندي ماشي. اذا هاي مقدمه سريعة عن العالم الميكانيكي. هلا بعديها رح نحكي هلا عن ال dot product وال cross product.